هلا والله، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعت لكم فيديو جديد من لعبة PUBG Mobile. okay يا جماعة، لا تنسون ال like والاشتراك وبس، خليكم من الفيديو. طبعا اليوم هسه الساعة ب3:30 وعندي تقريبا 119 package مميز، وراح اشتري هسه حاليا من هنا. okay وليد، صار هنا عندنا خمس قسايم، اذا نروح ندمجهن يصيرن package مميز، وهنا الحمد لله صار عندي 120. طبعا اذا تلاحظون هذا skin M20 نازل، واني اذا رحت هنا، اني هنا يا ولد ما عندي skin M20، فاحتاج اي skin kill message يفيدني، لان هم العب مستودع، يعني M20 هم احتاجه. ف okay يا جماعة، 120 package ان شاء الله يطلع لي. الحلو بالفكرة يا ولد، اذا هنا طلع لي بال package ال50 طلع لي M20، هنا راح تتدبل، لان بال package ال120 مضمونة. فإن شاء الله الحظ يكون زين. نخليها 10 باكجات. بسم الله الرحمن الرحيم. خلي نفتح أول 10 باكجات بحظ اللي ضغطوا like. طبعا يا جماعة، قبل ما نفتح، هذا ID يا ولد راح يطلع لكم على الشاشة، هو هذا وياه اللي يقدر يدز شعبية، وإن شاء الله أنا إذا أكو تفاعل راح تصير السالفة مسابقة شدات. ال10 باكجات بحظ اللي يضغطوا like. يا الله، صوت عالي يا ولد. okay، يعني ماكو شي حلو، نقول بحظ اللي ضغطه واشتراك. يا الله، نعطيه خطي، ماكو شي. okay يا ولد، هسه لحد الآن ما طلع عنا شي. صار عندنا 100 package، هنا بعد لنا 30 package ويصير عندنا ال M20، قصدي هذني إن شاء الله يطلع ال M20. okay يا ولد، خلينا نقول خلينا نسوي اي ثغرة، حتى لو يطلع لي scope، اي scope، لان يفيدني. يا الله، نفتح، خلينا نفتح فردي، شو تقولون؟ 10 باكجات فردي. يا الله، okay، حظ اللي شاركوا الفيديو. okay، ما عندي اياها. بحظ اللي، بحظ من هو؟ بحظ كل من شاهد الفيديو. بحظي، يلا بدون حظ، روح هيك. طبعا راح تطلع لي material. okay، خلي نفتح بعد، نقول يا الله، اوه، ماكو شي يا ولد، شنو الحظ؟ شو السالفة؟ okay يا ولد، هسه شنو نسوي؟ اي ثغرة، اريد ال scope 8، scope 8 ولا 4، ذني كلش يفيدني، او 6 عادي. يا الله، what، كلشي ماكو. زين، هذه آخر 10 باكجات ونوصل لل50. يا الله، بدون تخطي، من هنا نعطي تخطي. 6، هذا مو طالع لي. okay، يا الله، بحظ كل من ضغط like. اوه، scope 8، okay، يعني هو حلو بس حرامات، لو طالع ال M20 افضل تكون عندنا. طبعا عندنا بعد 50 هنا. بحظ منو؟ بحظي. ماكو شي. okay يا ولد، بحظ اللي ضغطوا اشتراك. نرجع من جديد. يا الله، ماكو شي. زين، بحظ اللي ضغطوا like. روح، يا الله، لا، شو اسوي هاي؟ زين، بحظ اللي شاركوا الفيديو. ماكو شي ابد. okay، بقالنا 30 package مميز. هنا مضمون مو؟ لا، بعد هسه نجي هنا، يا رب ال M20، نقول يا الله. لا يا ولد، هاي شو اسوي بيها؟ نقول يا الله، آخر أمل. okay، يعني ماكو material، مو مشكلة. هنا يا ولد راح يطلع لي. تمام. هسه شنو يا ولد؟ المهم خلينا نشوف ال skin. هذا وياي يا ولد. طبعا هيجي من تقتل واحد هنا بشكل متقدم، هنا ال message. عندنا هنا حلية سلاح، وهذا الشكل النهائي، يعني الشكل النهائي مقبول. هنا الصندوق، طبعا مو هسه راح اطوره لان عندي اسلحة اهم من هذا. عندي يعني ها طبعا طوني باراشوت، وينه؟ هذا مو اعتقد هذا. بعد شنو انطوني؟ انطوني ها skin المولوتوف. عندي انا هواي، عندي هذا شو اسوي بيه؟ هنا material، okay. بعد ملصق، الملصق اقدر هنا ابيع يعني يفيدن. لا هذين نعيفهم. اي حلو، خليه هنا. RB جنطة، حلو okay. ايش حصلنا بالله هنا؟ هذا 6 مرات طالع لي، تخيلوا. شلون اختارهن كلهن؟ هيج حلو. هذا آخر شي. صار عندي 3000 silver، تخيلوا. عندنا هاي الجنطة حلوة تعتبر، يعني حلوات. بس شنو يا ولد، احنا حصلنا اللي نريده اللي هو ال M20 وبس. إن شاء الله إذا وصلت package 50 راح أرجع لكم فيديو جديد وبس. peace.